هاي كرزاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. شكون الفحله والقافزه كيما انا؟ كملت ال nettoyage تاع ما قبل رمضان، الكوزينة، الديار. جيت تاميني واللي ما كملتش اختي نقول لك تفرجي les vidéos نتاعي، على بالي راح يديروا لك ال courage باش تنوضي تفحفحي الحالة. كيما راكم تشوفوا لهنا كرزاتي، انا كنت كملت اخر حاجة كملتها في الدار هي الكوزينة، كنت درت لها هذاك ال nettoyage الكبير طول. كيما راكم تشوفوا لهنا طلعت حتى الفوق، غسلنا الحالة، المهم بالميمان، المهم غرقنا الحالة كما راكم تشوفوا لهنا. هنايا كرزاتي ماما كانت تحك الحيوط تاع الكوزينة من التحت، وانا كنت طلعت باش نلحق الفوق القصب كما راكم تشوفوا تاع الغاز هذو، وانا اللي كنت نمسح من الفوق ومسحت ثاني ال faux plafond تاع الكوزينة. هذا لازم هنايا كرزاتي كيما قلت لكم ال faux plafond تاع الكوزينة هذا même هو لازم يتمسح parce que راح يطلع له كيما نقولوا الغبرة وليدام تاع الكوزينة. كيما راكم تشوفوا لهنا كنت بعد ما نظفت بهذاك ال produit كنت شلنا الكوزينة وحكمتها مسحتها باش ما نخليهاش منديه وفيها هذاك نشوفوا وين بقى الماء، المهم باش تتمسح وتخرج تبريي كيما راكم تشوفوا لهنا. هنايا ثاني كنت حكمت ال cuisinière ثاني كنت درت لها بال produit هذاك وخليتها قعدت واحد 5 دقائق وبديت نحك فيها كما راكم تشوفوا، خرجتها تبرق. هنايا من التحت كنت من الداخل كنت غسلتها من قبل ونظفت الحوايج اللي داخلها وعاودت رديتهم، بقات لي غير من برا ثاني كنت جبتها وغسلتها كما راكم تشوفوا لهنا، ما خليت حتى بلاصة في الكوزينة كما راكم تشوفوا لهنا كرزاتي. ثاني كنت درت كروانه فيها الماء ودرت فيها شوية تاع خل باش نمسح الكوزينة باش تمد هذاك كما نقولوا اللمعة هذيك. هنا الكوزينة تاعنا راهي mate، الكوزينة تاعنا جاية mate، ما تبريج، بصح انا رديتها تبريج. هنايا كرزات تشوفوا هذاك الخل راح يمد لكم ثاني اللمعة وهو معقم في نفس الوقت كما راكم تشوفوا لهنا. كنت مسحت كامل الحيوط كامل الحوايج. هنايا كنت درت لكم مقتطفات هكا على الحوايج اللي خرجناهم من تحت ال potager ال buffet كلش، يعني الكوزينة باش ديري لها التنظيف هذاك العميق لازم تخرجي فيها الحوايج الكامل اللي كاينين فيها. كما راكم تشوفوا هنايا ال cuisinière كيفاش خرجتني ما شاء الله، خرجت تبريي. هذه هي النتيجة اللي نحوسوا عليها. هنايا كما قلت لكم بعد ما فرغت البيفي كنت درت له حتى هو شوية هذاك ال produit، كنت ثاني درت له شوية الخل وكنت هكا ثاني مسحته وغسلته bien كما راكم تشوفوا لهنا. يعني كما قلت لكم الكوزينة باش تنظفيها لازم تخرجي الماء اللي فيها كامل وديريها التنظيف على الصح. كما قلت لكم لازم نديروا لهذاك التنظيف العميق الصح على الصح باش تخرج كما نبغي ونحوزوا على النتيجة اللي تفرحنا. هذيك هي كما راكم تشوفوا كرزاتي، هذه هي النتيجة اللي تحصلت عليها بعد هذاك التنظيف العميق. خرجت الكوزينة كما بغيت وكما قلت لكم تمد لكم طاقة ايجابية. وهذه هي كرزاتي. ما تنساوش تابونيوني على قناتي اليوتيوب وعلى انستغرام. سلام.